التحديث اللي هنتكلم عنه النهارده ده اليوتيوب ماشي فيه بمبدأ من وجهة نظري الحسنة تخص والسيئة تعم. يعني ايه الحسنة تخص والسيئة تعم؟ خلينا بس نفهم الموضوع واحدة واحدة كده. انا من حوالي تقريبا شهر انا جيت عملت الفيديو ده انا كنت بتكلم عنه لماذا لا يتم احتساب الساعات العلنية في تحديثات اليوتيوب في 2024. تمام؟ الفيديو ده كان بيتكلم عن ايه بكل بساطة؟ ان بدأ ان اليوتيوب يعمل تغيرات في السياسات بتاعته، بدأ يعمل تغيرات على احتساب عدد الساعات العلنية في القنوات، تحديدا القنوات المبتدئة، القنوات اللي لسه بتبدأ على يوتيوب بشكل جديد، القنوات اللي لسه فاتحه قنواتها جديد، القنوات اللي لسه بتقول يا هادي وبتبدا ان هي ترفع فيديوهات ولسه ولا انضمت لبرنامج شركاء يوتيوب ولا اي حاجه اطلاقا. اتكلمت عن ان التحديث ده بيقول لك ان هو بيستغرق ظهور البيانات في الجزء اللي هو بتاع تحقيق الربح مده تصل الى اسبوع. يعني في الاول خالص انا عن نفسي واحد من الناس، انا اول لما بدات القناه بتاعتي انا كان بيحسب لي الساعات بتاعتي في الجزء اللي هو بتاع تحقيق الربح بعد مرور 48 ساعه. دلوقتي الوضع اختلف تماما، بقى اليوتيوب بيستغرق ان هو يقعد كذا يوم ومده تصل لمده اسبوع على ما يبدا ان هو يحسب الساعات في الجزء اللي هو بتاع تحقيق الربح ده، بدليل ان امبارح في بعض القنوات بدا يوصل لها اشعار في الجزء برضه بتاع تحقيق الربح. والاشعار هنا بيقول لك ايه؟ الاشعار ده بيقول لك من يوم 22/3/2024، احنا النهارده يوم 27، هنا بيقول لك من 22/3/2024 نتحقق بعنايه من مقاييس التفاعل في كل قناه قبل عرضها هنا، وقد يستغرق اكمال هذه العمليه عده ايام، وقد يختلف البيانات عن تلك التي تظهر في اماكن اخرى مثل احصائيات يوتيوب. يعني بيقول لك هنا ان احنا بنعالج مقاييس التفاعل، احنا بنغير على سياسات مقاييس التفاعل، بدانا ان احنا نحسب التفاعل بشكل تاني. والتحديث ده حرفيا اتاذى منه جميع القنوات، اتاذى منه بالتحديد جميع القنوات المبتدئه، جميع القنوات الصغيره اللي لسه بتبدا على يوتيوب. حتى لو القناه دي ماشيه شرعي بنسبه 100%، التحديث ده اذاها. ليه التحديث ده اذاها؟ هنفهم مع بعضنا دلوقتي كل حاجه، بس خليني اوضح قبل ما اكمل اللي انا عايز اقوله ان البيانات اللي هتظهر لحضرتك في الجزء اللي هو بتاع تحقيق الربح ده وارد جدا ان انت تلاقيها فيها اختلاف كبير جدا واختلاف شاسع ما بين البيانات اللي موجوده هنا وما بين البيانات اللي موجوده في الاحصائيات عندك. يعني انت ممكن بكل بساطه في الجزء بتاع الاحصائيات عندك هنا ممكن تلاقي هنا وقت المشاهده عندك بالساعات حاجه، وتيجي تدخل على الجزء بتاع تحقيق الربح هنا تلاقي الساعات هنا حاجه تانية خالص. فمش عايزك ان انت تقلق، ده كله بسبب التحديث، ده كله بسبب ان هو بيتاخر على ما يحسب الساعات، بيتاخر على ما يدخل لك الساعات قناتك. طيب اليوتيوب دلوقتي بيعمل كده ليه؟ وليه القنوات كلها اتأذت من التحديث ده؟ لان في فئتين من القنوات المبتدئه، القنوات المبتدئه اللي بتبقى ماشيه بشكل شرعي بنسبه 100%، والقنوات المبتدئه اللي بتبقى عايزه كل حاجه سهله بمعنى اصح، وبتلجأ ان هي تروح تشتري ساعات، وبتلجأ ان هي تروح تشتري مشتركين. وهو ده بقى اللي اليوتيوب بدأ ان هو يستهدفه خلال الفتره الاخيره، ان هو عايز منشئ المحتوى المبتدئ ان هو يكون ماشي شرعي بنسبه 100%، عايز منشئ المحتوى المبتدئ يكون شغال على المحتوى بتاعه بدون اي لجوء الى وسائل خارجيه تزود له الساعات، اللي هي بمعنى اصح كده السيرفرات، الناس اللي بتبيع الساعات. يا قنوات يا مبتدئه، بعد اذن حضراتكم مش عايز حد يلجأ ان هو يروح يشتري ساعات، لان انت هتشتري ساعات من الاخر انت بترمي فلوسك في الارض. انت بتروح لواحد انا عايز اشتري الساعات، هيحط لك الساعات على القناه، هتتفاجئ ان اليوتيوب مش بيحسب لك الساعات دي، هتتفاجئ ان اليوتيوب بيخصم لك كل الساعات. حتى لو الساعات تم احتسابها ممكن اليوتيوب بعد كده يخصمها لك، انت كده رميت فلوسك في الارض، انت كده ما عملتش اي حاجه تماما. ده غير ان في شريحه تانية اصلا من الناس دي انت بتروح بتدفع لها فلوس، وممكن الناس دي تنصب عليك. يعني بمعنى اصح تاخد الفلوس منك ولا تزود لك ساعات على القناه ولا اي حاجه خالص. ممكن بعد كده انت لما تروح تدفع الفلوس للناس دي والراجل فعلا زود لك الساعات على القناه، ممكن الساعات اصلا وهو بيزودها ما تدخلش على القناه، ويقول لك مثلا ان السيرفر فيه مشكله، او بمعنى اصح ان اليوتيوب بدا ان هو يكتشف موضوع تزويد الساعات ده. وهو ده بالفعل اللي بيحصل، ان هو بدا يكتشف الوسائل الخارجيه او الوسائل الشمال بمعنى اصح اللي بتزود موضوع الساعات ده. والكلام اللي انا بقوله ده قسما بعزه وجلال الله انا ما بقطع ارزاق حد، فما تحاولش ان انت تلجأ لطرق غير شرعيه وطرق شمال حرفيا، لان انت اللي هتأذي قناتك. اليوتيوب دلوقتي عايز منشئ المحتوى ينشئ محتوى على القناه بتاعته عشان يقدر ان هو يدخل له ساعات ويحتسب له الساعات بطريقه صح. عايز تدخل ساعات لقناتك، امشي صح في قناتك، انشئ محتوى في قناتك، اعمل فيديوهات مدتها كبيره، ما تعملش فيديوهات دقيقتين وثلاث دقائق، اعمل فيديوهات 8 دقائق فما فوق، 8 دقائق 10 دقائق 15 دقيقه 20 دقيقه. بس طبعا في الاول وفي الاخر مش عايزك ان انت تكون ممل وتقول لي اصل انا كده بطول وقت الفيديو، لا انت كده ما حدش هيتابعك. فحاول ان انت تعمل فيديوهات مدتها طويله عشان تقدر ان انت تدخل ساعات، لان متوسط مده المشاهده عليه عامل كبير جدا في احتساب الساعات برضو عندك في قناتك. لان طول ما الجمهور قعد في قناتك بشكل كبير او قعد بمعنى اصح في الفيديوهات بتاعتك بوقت اطول، انت كده بيدخل لك عدد ساعات كويس جدا. حاول ان انت تعمل بثوث مباشره، اقعد في البثوث المباشره، اطلع اتكلم مع جمهورك، اطلع قدم لهم اي حاجه على حسب طبعا المحتوى بتاعك. طيب نيجي بقى على القنوات اللي هي اصلا ماشيه شرعي. ليه
ليه التحديث ده هم بيتاذوا منه؟ اتاذوا منه لان اليوتيوب زي ما قلت من شويه ماشي بمبدا الحسنه تخص والسيئه تعم. السيئه تعم لان القنوات الصغيره هو عامل لها التحديث ده عشان يبدا ان هو يحسب زي ما قلت من شويه مقاييس التفاعل ويدخل لك الساعات اللي هي صح بنسبه 100%. فالقنوات الشرعيه اتاذت زيها زي القنوات اللي ماشيه غير شرعي. ليه؟ لان هو بيطول في احتساب الساعات، مش بيدخل لها الساعات بشكل مباشر. منشئ المحتوى بيجي بيقول لنفسه انا لعيب في قناتي، انا الساعات عندي مش بتدخل ليه؟ انا بنشئ محتوى واليوتيوب بيضحك عليا وبيخصم لي الساعات. هو ما بيخصملكش الساعات ولا اي حاجه، هو بيتحقق من الساعات اللي داخله لك في قناتك. عايز الساعات اللي داخله لك في قناتك تكون صح بنسبه 100% عشان يقدر ان هو يحسبها لك في قناتك بشكل مظبوط. وفي عوامل كتيره جدا ممكن ان هي تؤدي لخصم الساعات، واتكلمنا عليها برضو في فيديو قبل كده هسيبه لك في البطاقات، هتظهر عندك فوق دلوقتي، اللي هي طريقه احتساب الساعات العلنيه، ازاي الساعات العلنيه بتحتسب في قناتك وايه العوامل اللي هي ممكن تؤدي لعدم احتساب الساعات. الفيديو اللي اتعمل من علني الغير مدرج، الفيديو اللي اتعمل من علني الخاص، كل ده بيؤدي لنقص الساعات. الفيديوهات القصيره مش بيتم احتساب الساعات بتاعتها، ان انت تحذف فيديو من قناتك بيتشال الساعات بتاعته. كل العوامل دي بتؤدي لحذف الساعات من القناه بتاعتك ومش بتتحسب ضمن الساعات العلنيه ولا ضمن الساعات اللي داخله لك اخر 365 يوم. فاللي عايز اقوله لك بكل بساطه ان اليوتيوب دلوقتي مش هيرحم حد. اليوتيوب بيغير دلوقتي على طول في الخوارزميات بتاعته وبيعمل تحديثات وبيعمل تعديلات على السياسات والخوارزميات بتاعته عشان يبدا ان هو يقول للقنوات الجديده انا عايزك ان انت تمشي صح بنسبه 100%، تنشئ محتوى حصري بنسبه 100%، تنشئ محتوى اصلي بنسبه 100%، تشتغل على محتواك عشان ادخل لك الساعات. هتشتغل مخالف مش هدخل لك الساعات ولا هحسب لك اي حاجه منها. امشي صح وفكر مع اليوتيوب بعقل وانشئ المحتوى بتاعك بشكل مظبوط، هتلاقي ان انت عندك مفيش اي مشكله تماما وان الساعات بتاعتك بتدخل لك. وعايز اقول لحاجه للقنوات اللي ماشيه بشكل شرعي، ان الساعات بتاعتكم داخله يعني داخله. لو انت ماشي شرعي بنسبه 100% الساعات داخله يعني داخله. هتتاخر شويه في الاحتساب بس هتدخل وهتتحسب عندك في القناه بتاعتك. محدش يشتغل عن طريق المتصفح الخفي، لان المتصفح الخفي دلوقتي ما بيبقاش بيحسب دلوقتي الساعات. حتى لو انت قعدت تشتغل وحتى لو انت قعدت تشغل الفيديوهات بتاعتك منه ما بيحسبش دلوقتي الساعات. وحتى لو اتحسب الساعات ممكن بعد كده ان هي تتفصل. محدش يعمل كذا ايميل ويجي يروح فاتح الكذا ايميل دول على القناه بتاعته ويقول انا كده بدخل لقناه الساعات. كده اليوتيوب برضه هيقفشك وهيدخل لك الساعات لقناتك وبعد كده هتتحذف، يا اما مش هيحسبها لك من الاساس. فما تضيعش تعبك وما تضيعش مجهودك. وخليني اقول لك برضه على حاجه، ان اليوتيوب في الفتره الاخيره ما بقاش بيحسب الساعات اللي داخله عن طريق الكواليتي القليله. انت متخيلها؟ يعني ايه يا هشام الكواليتي القليله؟ يعني اي فيديو موجود على يوتيوب بيبقى الكواليتي بتاعته من 144 لغايه 4K. لو حد اتفرج عليك بقى الكواليتي اللي هي 144 اللي هي 240 الحاجات القليله دي ممكن اليوتيوب دلوقتي ما يحسبش المشاهده اللي داخله من خلالها. فعرفتوا الدنيا ماشيه ازاي؟ هو ده كل الموضوع وهو ده كل الحكايه. عايزك ان انت تمشي صح عشان اليوتيوب يروق عليك ويبقى ماشي كمان هو معاك صح. هتمشي غلط انت اللي متحمل نتيجه خطأك، وما تجيش تسال بعد كده انا ليه عندي خصم وليه عندي اليوتيوب مش بيحسب لي ساعات. والكلام ده موجه تحديدا برضو للقنوات المبتدئه. وهذا كان الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اعرفكم فيه الموضوع ده. ولو عندك اي استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وارد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واي لينك للتواصل اجتماعي خاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم في فيديو جاي. سلام.